نعم بيبو. ماما انا من مين اخد ذكية، منك ولا من بوبا؟ اكيد من بوبا حبيبي، لانه انا ذكية بعده معي.